ارخص سوق بيبيع الانتيكات والحاجات القديمه. فاهلا بيك من سوق ديانا، بحييك. تعال احكي لك عن اغرب سوق شفته في مصر. في وسط البلد يوم السبت الصبح عند سينما ديانا، رحت هناك وشفت ناس كتير جدا فرشه وناس اكتر بتشتري. جيت مع محمود صاحبي وشفت حاجات غريبه جدا، انتيكات كتير قوي من كل شكل ونوع، وكل حاجه قديمه ممكن تتخيلها. شرايط كاسيت، صور ناس، آلات موسيقيه قديمه، وفي منها اللي بيتباع بأسعار غالية كمان، زي البتاعة اللي محمود اشتراها دي. المفروض انها آلة موسيقية افريقية وبتعمل صوت المطر. ايه دي ايه دي؟ ده ايه ده؟ انا عايز اعرف ايه ده. طول ما انت في السوق هنا هتلاقي حاجات غريبة يمينك وشمالك، حاجات من النحاس ومن الفضة وغيره، تماثيل شكلها غريب وحاجات انت مش هتعرف هي بتستخدم لايه. ده حتى الادوات الطبية كان ليها نصيب هنا. وبما ان محمود مصور فطبعا مش هننسى نعدي على جزء الكاميرات، كل ما له علاقة بالتصوير. كاميرات قديمة جدا، وكاميرات بتشتغل باسطوانات، وكاميرات ليها تكنولوجيا غريبة وعجيبة. كانت تجربة حلوة وجديدة بالنسبة لي، واستفدت منها كتير جدا، لاني اشتريت شوية كتب وروايات بالالماني لو كنت اشتريتها من بره كان زماني دافع فيها دم قلبي. الاسعار هناك متفاوتة، هتلاقي حاجات رخيصة جدا وهتلاقي حاجات غالية جدا، بس اهم حاجة لما تروح هناك يكون معاك حد بيعرف يشتري ويفاصل زي محمود كده. ولو بتحب الاماكن القديمة والسفر ما تنساش اللايك والشير والفولو.